السلام عليكم الخوت. اليوم جبت لكم طريقه ان شاء الله اللي غتقلبوا بها على شي هوست يكون خدام، يا سواء في اورانج يا سواء في ماروك تيليكوم يا سواء في انوي. هاد الطريقه هاد الشرح خصصته بالنسبه للمحتكرين على طريقه البحث عن الهوست. غنخدموا بهاد الموقعين كما كتشوفوا. هاد الموقع ديال دي ام دي ام بي اس بوين كوم دي ان اس، وهاد تشيك ويب سيت. هاد الجوج وهاد التطبيق هذا غنحط لكم حتى في رابط الوصف. كلشي غنحطهم لكم ان شاء الله في رابط الوصف اللي غتقلبوا به مع الهوست. كما قلت، هاد التطبيق كيقلب لك حتى هو على الهوست وكيفحص لك الهوست واش خدام كما كتشوف. غنبداو في الشرح على بركه الله. نمشيو لهاد الموقع الاول اللي غادي نقلبوا به على الهوست، يا سواء في اورانج يا سواء في ماغرب تيليكوم يا سواء في انوي. كما كتشوفوا انا ديجا كنت كنقلب. نستناو انه يدخل. كما كتشوفوا غنجيو هنايا بلاصه البحث، غنحطو فيها الاسم ديال البطاقه ديالك بوان، بحال ماروك تيليكوم بوان ام ا في المغرب. وراها ملي كنحطو السميه ديال البطاقه ديالك كنحطو بوان، وراها البلد ديال الشريحه. بحال نديرو مثال ماروك تيليكوم عندها ايما بوان ام ا. كما كتشوفوا نديرو ليه البحث، غطلع لينا الهوستات وغنتاكدوا من الهوستات اللي خدامين واللي ما خدامينش. كما كتشوفوا هي طلعت لي هنا الهوستات. كما كتشوفوا بزاف ديال الهوستات طلعتهم لي هنايا. ان شاء الله اليوم غادي نشوفوا اللي خدامين واللي ما خدامينش. كما كتشوفوا نجيو نجربوا هذا الاول، هذا دي ان اس 3 مينيرا بوان ام ا، ونشوفوا واش خدام ولا ما خدامش. غنكوبيو بحال هكا هنا، كوبي، وغنديوه الموقع اللي غيتاكد لينا من انه واش خدام ولا ما خدامش. نكوبيو بعدا كما كتشوفوا ندير لي كوبي، ونمشيو للموقع اللي غيتاكد لينا من هذا الهوست واش خدام ولا ما خدامش. هو هذا، غنحطهم لكم رابط الوصف. كما كتشوفوا غندخل ليه بحال هكا. نستناو على ما يدخل. كما كتشوفوا من يدخل بحال هكا غنحطو هنايا الهوست اللي قلبنا عليه هنايا كما كتشوفوا. وغادي نكليكيو على هاد HTTP. كما كتشوفوا HTTP بحال هكا، نكليكيو على HTTP ونتاكدوا من هاد الهوست واش خدام ولا ما خدامش. كما كتشوفوا كيبحث. كما كتشوفوا هاد الهوست هذا كاع ما خدام. بحال هكا ملي كتحطوه في انانيطون، ملي كدير الكونيكسيون كيعطيك تيم اوت. ها هو هنا عطانا كونيكسيون تيم اوت في جميع البلدان. نمشيو نقلبوا على شي هوست اخر ونديروا ليه البحث ونشوفوا واش غادي يلقى لينا خدام ولا ما خدامش. نرجعوا نشوفوا شي هوست اخر. كما كتشوفوا نجيو لهذا اللي فيه هاد اس اس اش اوبن اس اس ال اس اس اش. شكيتو انه يقدر يكون خدام، نديرو ليه كوبي، نمشيو نديرو ليه التاكد في الموقع، نشوفوا واش خدام ولا ما خدامش. كما كتشوفوا حيدو هاد الهوست ونديرو الهوست اللي بحثنا عليه بحال هكا، ونكليكيو على HTTP. كما كتشوفوا كما هذا انه خدام. هذا خدام كما كتشوفوا معايا في الكود هنايا. اوكي، كيف ما كتشوفوا هذا خدام. هذا كما كتشوفوا هاد دي ان اس هذا الهوست خدام في 80. كما كتشوفوا نمشيو نديرو ليه التاكد في هذاك التطبيق ديال HTTP هايدي.
بحال هكا كيما كتشوفوا. ديروا لي www. كيما كتشوفوا معايا هذا خدام، هذا كيما شفتوا 200 اوكي. كيما لقينا في الموقع ديال تأكد الهوست 200 اوكي. كيما كتشوفوا هذا خدام، هذا الهوست في ايما. هذه هي الطريقه باش كنبحثوا على اي هوست كيما كاين، كيما شفتوا معايا. كيما شفتوا الخوت، نمشيو دابا نشوفوا شي واحد ديال اورانج، نمشيو نقلبوا على شي واحد ديال اورانج. ساهله تاني، تنرجعوا للموقع تمشيو لبلاصه البحث، تنحطوا الاسم ديال الشريحه ديالك ونحطوا وراها البلد اورانج بوان ام ا. اورانج عندها ثلاثه ديال البلدان، المغرب ومصر واوروبا، فرنسا اف ار. هنا نحطو ام ا ونديرو سيرشي او نقلبو عليه، نقلبو على شي هوست ديال اورانج دابا. نتسناو على ما يبقى لينا شي هوست باش نتاكدو منه. كما كتشوفوا هو طلع لينا شي هوستات هنايا. نمشيو لداكشي اللي كتكون فيه الكتابه بالخضر، هو اللي يقدر يكون خدام. كما طلع لينا قبيله ديال ماروك تيليكوم، هذا ديال اباتشي. كما كتشوفوا معايا هذا غادي نجربو نشوفوا واش خدام ولا لا. نمشيو نجربو، ندير لي تاكد في الموقع، نشوفوا واش خدام ولا ما خدامش. نمشيو للموقع دابا ديال تشيك ويب سايت، نتاكدوا من الهوست واش خدام ولا ما خدامش. نتسناو على ما يدخل. كما كتشوفوا دابا نحطو هنايا الهوست ديال اورانج ونتاكدوا نشوفوا واش خدام ولا ما خدامش. نديرو في HTTP. نشوفوا شي بحث لينا، نشوفوا واش هاد الهوست واش خدام ولا ما خدامش. نتسناو على ما يطلع لينا قائمة محدودة كيبحث. نتسناو شوية تنشوفو تأكد هو. كما كتشوفو هاد الهوست قاع ما خدام، هو هاد موفيد. نديرو داك الهوست اللي مشهور ديال TPN 1 نشوفو واش خدام ولا ما خدامش. في HTTP ونشوفو دابا واش خدام ولا ما خدامش. كما كتشوفو تسناو على ما يطلع لينا.
مبقاش خدام. كما كتشوفوا الخوت، هاد الهوس اللي الاغلبيه كلشي كان كيخدم به مبقاش خدام كما كتشوفوا. هاد الفيديو دابا خصصتو كيفاش تبحث. دابا غادي نقلب لكم ان شاء الله على شي هوس ديال اورانج ان شاء الله، وغادي نلوحو لكم حصريه على هاد القناه ديالي. وما تنساوش الاشتراك واللايك باش تدعمونا ان شاء الله. وغادي كنوعدكم غنقلب نبقى نقلب حتى غنلقى لكم شي هوس ديال اورانج. واخا انا ما عنديش اورانج وما كنخدمش بها، والله خوتي حتى غادي نبقى نقلب حتى غنلقى لكم شي واحد وغادي نلوحو ان شاء الله بفضلكم ان شاء الله.